السلام عليكم، نهاركم مبروك ومرحبا بكم في قناة أم جبريل كروشي المتنوعة بما فيها الأعمال اليدوية والطبخ. واليوم نهار جديد و vlog جديد، وديما كما كنقول لكم كي دوزتوا العيد ديالكم، و ان شاء الله تعيدوا وتعاودوا بصحيحة وبكل ما تمنيتوا. وسمحوا لي على التعطيل نظرا للعيد، راكم عارفين الجري ديال العيد والسفر، ودابا عاد باش تحت لي الفرصة باش نصور معكم هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشاركوا مع بعضنا واحد ال motif زوين كتستعمليه في الجلابه او القفطان، او كتستعمليه كتزيين للبيت. تقدري عنده عده استعمالات، تقدري تزيني به اي حاجة. اليوم غادي نشاركوا معكم ونبداو على بركة الله. الادوات اللي كنحتاجو وهما الحرير مبروم على 4 ديال الشعرات، المقص كما العادة، والكروشي يكون رقيق رقيق بزاف. انا عندي هنا 0.55 13 والبرا باش كنفينيو الخيط. ونبداو على بركة الله. اللي غادا تخدم به داكشي ديال التزيين ديال البيت انا كنصحها دير ال cordon، ما ديرش الحرير. واللي غادا تخدم به الجلابه او القفطان دير الحرير ديال الطرز الرباطي، هو اللي كنخدم به انا دائما. راه وريتو. غادي نديرو عقده البداية بهذا الشكل هذا. غادي نديرو 8 ديال السلاسل، 2 3 4 5 6 7 8. غادي نجيو لأول فراغ وهذا، وغادي نديرو غرزة حشو. غادي نرتفعو ب6 ديال السلاسل، 3 4 5 6. غادي نجيو لنفس الحلقة، غادي ندورو الكروشي بحال هكا، غادي نجيو لنفس الحلقة وغادي نديرو عمود. غادي نرتفعو ب3 ديال السلاسل، غادي نرجعو لنفس الحلقة وغادي نديرو عمود. وغادي نديرو 3 ديال السلاسل، غنبقاو بحال هكا 3 ديال السلاسل عمود حتى نحصلو على 8 ديال الفراغات. كنبقاو مستمرين بحال هكا 3 ديال السلاسل عمود حتى كنحصلو على 8 ديال الفراغات. دابا غادي ندير 3 ديال السلاسل ونجي لنفس الحلقة وكندير عمود. 3 ديال السلاسل، عمود. نتمنى الشرح يكون واضح. انتم كتخدموا وكتحسبوا في نفس الوقت، كتحسبوا الفراغات. هنا عندنا 1 2 3 4 5. شحال بقى لي على 8؟ بقى لي 3. غادي نديرو السلسلة الاولى، السلسلة الثانية، السلسلة الثالثة، وغادي نجيو لنفس الفراغ وغادي نديرو عمود. غادي ندير السلسلة الاولى، السلسلة الثانية، السلسلة الثالثة، غادي نجي لنفس الفراغ او الحلقة وغادي ندير عمود. donc هنا غادي نحسب 1 2 3 4 5 6 7 7. غادي ندير 3 ديال السلاسل، انتبهوا مزيان. كيفاش غادي نسدو هاد الحلقة؟ هاد 3 السلاسل هنا كنسبق ليا ودرت 6 ديال السلاسل في الاول. غادي نحسب هنا، قرب لكم، غادي نحسب هنا 1 2 3، السلسلة الثالثة غادي ندير فيها، تابعوا مزيان، غادي ندير فيها غرزه وغادي ندير فيها منزلقه. voilà باش سديت الحلقة ديالي. donc هنا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8، عندي 8 ديال الفراغات. كنتمنى الشرح يكون واضح، انا ما كنزربش باش الا تبعتوا معايا غادي نتبعوا معايا بشوية وخطوه بخطوة باش تفهموا كلشي. انتبهوا مزيان. ملي كملنا هنايا انتبهوا مزيان، غادي نرتفعوا ب3 ديال السلاسل، 1 2 3. هما غادي نديروا الخيط ديالنا هكا، وغادي نجيو هنا في هاد الفراغ، وغادي نديرو هنا. رخفوا شوية يديكم، رخفوا يديكم شوية باش يخرج لكم الكروشي. غادي نديرو هنا 7 ديال اللفات، هذا 2 ها 3. رخفوا يديكم وطولوا الكروشي مزيان. ها 4. شوف واش كندير انا، كنجر الكروشي. داكشي علاش قلت لكم رخفوا يديكم. ها 5 ها 6 ها 7. دابا 7 وغادي نخرجوا كل شيء. علاش قلت لكم رخفوا يدكم؟ باش يخرج لكم الكروشي بسهولة. وغادي نسدو وغادي نديرو 3 ديال السلسلات اخرين، 1 2 3. غادي نجيو هنا لهاد العمود، ها هو كيبان لكم هاد العمود، وغادي نديرو فيه غرزة حشو. اهو كتجي على هاد الشكل هذا. غادي نرتفع 3 ديال السلاسل ها هما، وغادي نجي لهاد الحلقة كيف ما قلت لكم. رخفوا يدكم هكا، اللفة الأولى والثانية الثالثة، كنجبد الكروشي، الرابعة الخامسة السادسة ثم السابعة. ها شفتوا كتتولي. وغادي ندير الكروشي هكا، انتبهوا مزيان كيفاش غادي نجر الكروشي ديالي حتى الاخر. هيا وغادي ندير واحد السلسلة. هيا وغادي نرتفع ب3 ديال السلاسل، 1 2 3. وغادي نجي هنا لهاد العمود، هاد العمود اللي ملاصق معاها هو هذا، غادي نجي وسطو وغادي ندير غرزة حشو أو منزلقة، اللي جاتكم سهلة ديروها. وكنرتفع ب3 ديال السلاسل. تصايبهم مزيان حتى هاد العين الاخرى اللي كنخلي كنرخفها شوية باش يخرج ليا الكروشي. وغادي نمشي لهاد الفراغ وغادي ندير اللفة الاولى، اللفة الثانية، هادوك ثلاثة السلاسل ما كنحسبوهمش، اللفة الثالثة، اللفة الرابعة، اللفة الخامسة، الكروشي. شفتوها؟ وغادي ندير ثلاثة ديال السلاسل، جوج، ثلاثة، وغادي نجي لهاد العمود ها هو، وغادي ندير غرزة حشو، وغادي نرتفع ثلاثة ديال السلاسل. هانتوما شفتوا الشكل ديالها كي تيجي، وهذا كنرتفع بثلاثة ديال السلاسل، كنوسع شوية هاد العين هادي هكا بالكروشي، كنقلب بها وكنرخف يدي هنايا هكا، كنجر الاولى الثانية، دائما كنجر الكروشي الثالثة، الرابعة، خامسة، ستة، سبعة. وغادي نجر الكروشي ديالي كله هكا. شفتوا بسهولة. وغادي ندير واحد سلسلة وغادي نرتفع بثلاثة ديال السلاسل، ثالثة، وغادي نجي هنا غادي نقاد الخدمة ديالي بيدي، وغادي نجي هنا لهاد العمود هذا هو كيبان لكم اللي في الجنب، وغادي ندير فيه واحد غرزة حشو. ها هي غادي نرتفع ثلاثة ديال السلاسل هكا، غادي نجر كما العادة حتى نكمل هاد الفراغات كلهم الأولى. وغادي ندير، انتبهوا مزيان، انا غادي نكمل هادو اللي بقاو ليا ثلاثة ديال الفراغات، وفي الفراغ الاخير غنوريكم كيفاش غنسد الحلقة ديالي ونتلاقى معكم. انتبهوا مزيان، انا وصلت لاخر وحده هي هذه. غادي ندير دابا ثلاثة ديال السلاسل، غادي نجي هنا لهاد العمود هو كيبان لكم اللي وسط هادي وهادي، عفوا ها هو، وغادي ندير غرزة حشو وغادي ندير واحد السلسلة. دابا هنا انا كملت، هانتوما كتشوفوا كيفاش جات. كنكتفي اليوم بهذا القدر هذا. كنتمنى الشرح يكون واضح وبسيط. الى الجزء الثاني ان شاء الله. وإلى عجبكم الفيديو ديالي بارطاجيوه مع الاهل والاحباب والاصدقاء، واللي ما مشاركش في القناة يشارك ويدير abonner ويدير تفعيل الجرس باش يبقى يوصلوا كل جديد. وكنشكر جميع المتتبعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، وكنقول لكم شكرا بزاف على التعاليق وعلى المشاركة وعلى ال partage. وراه القناة ماشي ديالي، راها ديالكم نتوما. والتعاليق ديالكم راهم كيحفزوني وكيدعموني وكيخلوني دائما نقلب لكم على الجديد. هذا موديل جديد ديال 2023. اول ما بغيت نخدمو قلت علاش ما نخدموش مع جميع المتتبعين ديالي ويستافد منه الكل، علاش لا. وكنقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.